الله يخليك اسيدي، واش هاد العمارة هذه هي اللي فيها الطبيب طالوني؟ ايه اسيدي، راه كاين في premier étage. وشوف، الا كنتي مشومر وما عندكش خدمه، مرحبا بك معنا، راه حنا كنقلبوا على الناس. ولكن انا راني ما مسكولش. ماشي مشكل اسيدي، حنايا غادي نقريوك ونوعيوك، غير بقى لينا على خاطرك. تبارك الله، عندك ال quatrième ومعاود فيها اربعة المرات، وراه حلاوة ال quatrième 4 سنين، والخبرة حتى هي ما كتكسبهاش. ايوا ان شاء الله معاكم غتولي عندي. l'anglais كتبقى الفاشي بركه، كنعرف نحسب حتى ل10 ب l'anglais، وراه داك الشيء اللي بغينا، حيت حنايا اصلا كنساليو مع ال10. مرحبا بك معنا. My name is Suhail Ghazali, I'm from Morocco. خويا، راه ما كندويش ب l'anglais هنايا، donc vous parlez en français. لا لا، هذيك بالخصوص ما كدورش عندنا هنايا في الشركه. Habla español؟ انت ما كتهدي فيك الفهامه بزاف، تدخل عندي في العامر. مرحبا مرحبا، ماشي مشكل. اذا عندي دكتوراه في اللسانيات وفي الودنينات، عندي expérience ديال 10 سنين في مجال المبيعات والتسويق وحتى ال e-commerce مع راغب امين ومع سيمون لايف. دربت مانشستر سيتي لمدة عامين وديت معاهم جوج ديال ال Champions League، وكان المساعد ديالي هو بيب غوارديولا. وشاركت في الحرب العالمية الاولى والثانيه، غير هو للاسف في الحرب العالمية الثانية مت فيها. الشركة ديالنا لها الشرف انها يخدموا معنا فيها الناس بالكفاءه ديالك. مرحبا بك سيدي، عندك 250 درهم. لالا، كون صحابني بلا القراية ديالي توصلنا لهاد الحاله، كون سمحت فيها وترشحت الرئاسة ديال الرجاء البيضاء. على الاقل بعدا معاهم هما ما غاديش نشد 2500 درهم في الشهر مع هاد المصاصين الدماء.